السلام عليكم حبابي، جمعة مباركة إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. أني جيت اليوم نديرو إن شاء الله لكتب الله les cornets de gazelle. كاين اللي يقوله les cornets de gazelle، كاين اللي يقوله تشارك عريان، وكل واحد وكيش مسميه. المهم احنا اليوم راني جيتكم باش نوريلكم la farce ونوريلكم les ingrédients تاع la pâte. غادي نبدو les ingrédients تاع la pâte. عندي 300 غرام، 300، 320 غرام تاع فرينه، 320 غرام تاع فرينه. عندي 100 غرام beurre fondu، 100 غرام دهان دايبه. عندي le zeste de citron، وعندي حبه بيض اللي نلم بها la pâte تاعي من بعد، و un sucre de vanille، وعندي 80 غرام de sucre glacé، سكر رطب. هذه pour la pâte. Pour la farce عندي sucre vanillé، 30 غرام سكر cristallisé، وعندي 100 غرام تاع les amandes en poudre مع une cuillère à café هاهي تاع vanille en poudre. Voilà، غادي نبداو بسم الله. هذه هنايا قلت لكم 320 غرام de farine plus une cuillère à café تاع vanille en poudre. غادي نفوتها في ال passoire تاعي كاش حاجه ولا. هاد كيما هكا باش من بعد ندير au milieu الدهان تاعي. 80 غرام تاع sucre glacé ثاني فوق ده، ثاني passoire. قالك هادو ها ديري غير كيما هكا يفوتولك facilement. Bon، هذيك هاوينا السكر مع الفرينه مع ال vanille. هذا هو. ندير معاها sucre vanillé، زيد le zeste de citron، وندير الدهان تاعي هنا. Voilà، درت انا الدهان تاعي كما قلت لكم. غادي نبدا نبسس فيها الفرينه تاعي. ما تنسوش المزهر باش arôme d'oranger ديروه. ها هنا شويه درتها هنايا في داك ال bol اللي درت فيه الدهان، انا درتها هنا، والقرصه تاع الملح ديروها هنا. Donc نبدا انا اللم تاعي نبسس فيها مع الدهان وال vanille ودوك ال sucre glacé هكا. Faut la farine تاعك تصابليها bien comme il faut مع la farine مع الدهان. غير هكا مع les doigts تاعك كيما هكا، خلي كاع la farine تاعك دخلي فيها ديك الدهان اللي ذوبتيه تاع 100 غرام اللي قلتها لك تاع دهان. هاي وين انا صابليت كاع la farine تاعي ودخلت فيها كاع داك الدهان وذوب داك السكر وكاع كلشي. دروك غادي نجيب هذيك الحبه تاع البيض نضربها شويه كيما هكا ونديرها. انا ندير غير la moitié parce que ما درتش quantité كبيره، ليش حبه complète. وندير شويه تاع مزهر ونلم la pâte تاعي بسم الله. هاي وينه راني لميت هنايا ça y est. دوك غادي نديرها في ال film alimentaire ونخليها ترتاح لي ونوجدو la farce. Voilà، دروك غادي نديرو la farce تاعنا. هاي قلت لكم هذه 100 غرام تاع لوز مرحي بودغ مع مغرف تاع تاني vanille en poudre. غادي نديروهم هنايا، نديرو عليها داك السكر vanillé، sucre cristallisé هذيك 30 غرام، خلطوهم شويه هكا. نديرو عليها المزهر، نلمها غير بالمزهر، هذا ما كان ni moins ni plus. Voilà، غادي نكلمها بالمزهر اللي قلت لكم. ذوبي داك السكر تاعك مليح، خليه bien، تخليش قاعد لك في la farce تاع l'amande. Voilà، هنا ça y est لميت la farce تاعي. هنا نديرها تاني هي بلاستيك ونخليها ترتاح شوية واحد 5 minutes، ونوليكم باش نبداو نصنعو les cornets تاعنا ولا تشارك العريان. OK، اي من بعد ان شاء الله. La pâte تاعنا هاي وين ريحت، جبدتها انا من ال frigidaire. La farce تاعي هاي وينه، هذا jaune d'œuf اللي بقى لي مع داك ال blanc d'œuf هاوينه باش نديره فوق les cornets تاوعي، فوق les cornets de gazelle ولا تشارك العريان. وهذا اللي غادي تاني نديره من الفوق فيهم ديكور. دوك تشوفوا قدامي. دروك غادي ندير انا هكا العبار تاوعي تاع les cornets، ندير des boulettes فيهم 30 غرام، هذه فيها 31، نقلعو شوية. Voilà 30 غرام ندير هكا، و la farce ندير 10 غرام. ها donc انا كاع نكملهم كيما هكا، ومن بعد نوريكم كيفاش نصنعوا les cornets تاعنا. Voilà هاني هاي درت لهم كيما قلت لكم، درت les boulettes عمينه تاع 30 غرام و la farce 10 غرام. Voilà واني déjà بديت وحده هاي وين قدامكم. donc نوريكم كيفاش درت لها. بسم الله. ديري toujours كيما قلت لك في ال alimentaire قدامك هكا فوق la pâte تاعك باش ما تلصقلكش ولا ما ديرلكش les fissures. C'est tout، ما تزيديش ترقيها من قبل. هذه هي déjà 30 غرام ما فيهاش بزاف. نجيب la farce تاعي، ندير un petit boudin comme ça، نجيبها هنا bien، نطلع هادي تشوفي، نطلع منها هكا ونعاود نغولي ال boudin تاعي bien، نزيد هادو toujours ديريهم كيما هاك. ها هكا تعاودي ترجعي تبلعي هنايا مليح، ديري ال boudin تاعك تروحي هنا في les coins، خليه هو هنا يجيك bombé. ها وديري كيما هاك. Voilà c'est tout. من بعد غادي نوري لك هنا وحده، نجيب هذا le jaune d'œuf تاعي مع الاخر اللي بقى لي درته في la farce، ندير كيما هكا من الفوق، ندير عليه هكا داك le jaune d'œuf مع ال blanc d'œuf، نحطها من اليد الزوجة. ما تخدميش اليد اللي تخدمي بها البيض، تخدمي بها لهنايا. ديري كيما هكا، تخليها مليح في les amandes تاعك وترفديها كيما هكا وتحطي. كي تحطيها عاودي سقميها باش يجوك les cornets باينين شابين كاع une façon وحده. انا غادي كاع نكملهم، وكي نبغي ندخلهم الكوشة نتلاقاو ونقول لك شحال كاين، شحال ديريهم من الدرجة باش يطيبوا. Bon ها وينا كملتهم، غادي دروك ندخلهم لل four. غادي نقول لك la cuisson تاعهم شحال عندك. 180. 80 درجه degrés مده 15 دقيقه، 20 دقيقه. غير تشوفوهم يتحمروا لك شوية من تحت، شعلي عليهم من الفوق. voilà، هيا ونتلاقاو كي نخرجهم من الكوشة نتلاقاو ان شاء الله. voilà، كملناهم وخرجوا. شوفهم كي خرجوا شابين ما شاء الله، غير نظيف. façon ها هم مينا تشارك تاعنا العريان كما يقولوا الناس زمان. ها هو، ها شوفوا كي طاب. كاين اللي بغي يسكره بالسكر glacé، كاين اللي يديره هكا ب les amandes effilées، les amandes concassées، كاين اللي يعسله كما تبغي. حنا خليناها كيما هاك simple avec les cacahuètes، les amandes concassées من الفوق. خرج علامه. تبغوا نحلكم حبه وتشوفوها قدامكم، يجي طري. راكم تشوفوا كي يجي طري. درت هاك نحلت، شوفي مراق شباب. voilà، هذه هي ان شاء الله كما قال لك تاكلوه بالصحة وديروه هذا العيد وعواشير، ديروه وان شاء الله تاكلوه بالصحة. هيا السلام عليكم و la prochaine vidéo ان شاء الله.